طبعا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا قررت هذا ال season العب على ال Conquer. قلت لجماعة القدماء اريد اقوى server بالدنيا، قال له هسه شرق الاوسط واتحداك تطب Conquer. المهم شوف هسه انا top، انا top 509 و67 او 97، يعني بقالي كم نقطة زين امور تدخل Conquer؟ انا بقالي 6 نقاط فقط، 6 نقاط، وان شاء الله اليوم داخل Conquer. زين اموري، انت شلون تجيب ال Conquer؟ جت KD ك واحد، هسه شوفكم ال KD مالت واحد، KD 6.24. طبعا والله للعظيم 60 frame العب هاي، شوف خل اشوفكم قدامكم 60 frame، يعني لو العب 90 frame سلم لي. ها شوف، شوفوا 60 frame، والله 60 frame العب. فان شاء الله ادعونا حبايب. فتحياتي لكم، اخوكم عمر الطلابي، ديوان الله.